بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. درس اليوم وهو برنامج السنة الأولى تمريض السداسي الأول، وهذا الدرس بطلب من الطلاب. أتمنى أن ينال إعجابكم هذا الدرس وأن يكون هذا البرنامج والشرح مفهوم وواضح، وهذا لتكوين الطالب أحسن تكوين لكي يجده في حياته العملية. هذا البرنامج ما يلي: هناك 7 وحدات، يعني 7 موديول راح يقراهم الطالب عند دخول المدرسة أو المعهد. نبدو بالموديول نيميرو 1. نبدو بالموديول نيميرو 1 وهو أناتومي إي فيزيولوجي. أناتومي إي فيزيولوجي وهو علم التشريح وعلم وظائف الأعضاء. في الاناتومي فيزيولوجي هذه نلقوا الخليه والانسجه، لي سيلول اي تيسيو، نلقوا الجهاز الحركي لاباراي لوكوموتور، نلقوا الجهاز العصبي وهو السيستم نيرفو، نلقوا نظام القلب والاوعيه الدمويه وهو لو سيستم كارديو فاسكولير، نلقوا الجهاز التنفسي وهي لاباراي ريسبيراتوار، نلقوا الجهاز البولي وهي لاباراي اورينير، نلقوا الجهاز الهضمي وهي لاباراي ديجيستيف. هذوما نقروهم في الاناتومي اي فيزيولوجي، في علم التشريح وعلم وظائف الاعضاء. يقريه لكم استاذ خاص يقريكم الموديول هذا. كاين موديول اخر اسمه لا سونتي بيبليك. لا سونتي بيبليك وهي الصحه العموميه. الصحه العموميه يقريها لكم استاذ خاص ثاني يقريكم الموديول هذا تاع لا سونتي بوبليك. لا سونتي بوبليك فيها لا يقروكم لا ديفينيسيون تاعها ولي بوت اي لا سونتي بوبليك، التعريف نتاعها، صدير تعريف والغرض من الصحه العموميه. كذلك راح تقروا النظام الوطني للصحه العموميه، سيستيم ناسيونال دو لا سونتي بوبليك. راح تقروا التروازيام موديول، لو موديول يقولوا له تيرمينولوجي ميديكال. التيرمينولوجي ميديكال ولا المصطلحات الطبيه، رايحين تقراها باش الطالب يولي يعرف المصطلحات الطبيه ولي تيرم ميديكو راح يعرفهم. رايحين خاطر بيانتو كي تخرجوا للحياه العمليه رايحين تخدموا بالمصطلحات الطبيه. وكذلك في الدراسه نتاعكم رايحين تقروا بالمصطلحات الطبيه، يعني رايحين تقروا موديول سبيسيال تيرمينولوجي ميديكال. Terminologie médicale comme définition, étude des différents termes techniques appartenant au domaine de la médecine et différents éléments associés. يعني دراسة المصطلحات الطبية المختلفة الخاصة بمجال الطب والعناصر المختلفة المرتبطة بها. كذلك في الموديول هذا تاع تيرمينولوجي ميديكال رايحين تقروا لا فورماسيون دي تيرم ميديكو، يعني تشكيل المصطلحات الطبية، كيفاش نشكلوا مصطلح طبي. كذلك رايحين تقروا تكنولوجي لا تكنيك داناليز دو تيرم ميديكال، يعني تقنية لتحليل مصطلح طبي، سيتادير خاطر رايحين نخدموا بالمصطلحات الطبية نولوا نعرفوا كيفاش نعدوا مصطلح طبي. كاتريامون كاين ان موديول ثاني اخر اسمه لو دروا ليجيسلاسيون ديونتولوجي. لو دروا ليجيسلاسيون ديونتولوجي راح يقريه لكم استاذ اخر سبيسيال للموديول هذا. الدروا ليجيسلاسيون ديونتولوجي وهو القانون والتشريع وعلم الاخلاق المهنيه. فيه برانسيب ديفيزيون دي دروا، مبادئ تقسيم القانون. لو دروا اي اوبليغاسيون دي فونكسيونير دو سونتي، c'est-à-dire le droit et les obligations, parce qu'on a des droits et on a des obligations des fonctionnaires de la santé راح نقروا عليهم. كذلك حق والتزام ومسؤولية الصحة وعمال الصحة والأسرار المهنية لو سيكري بروفيسيونيل. بيان سور رايحين تقروا لو سيكري بروفيسيونيل وهو السر المهني، رايح تقروها في لو دروا ليجيسلاسيون وديونتولوجي. رايحين تقروا ثاني موديول آخر عند أستاذ ثاني خاص سبيسيال راح يقريكم الموديول دو لا بسيكولوجي وهي علم النفس. علم النفس سي ليتود دو ليسبري هيومان،
هي دراسة العقل البشري. رايحين تقروا لاتر اومان اللي كان صغير حتى اللي يكبر، وكيفاش لو كونتاكت افيك العمل تاعو، وكالكو مالادي تقروهم في لا بسيكولوجي، وكيفاش نتصرفوا مع المريض، كيفاش نتصرفوا مع الزملاء تاعنا في العمل، كيفاش مليح ياسر هذا. كذلك رايحين نقروا ان اوتر موديول. الموديول هذا تاعنا جديد، رايحين تقروا مع استاذ اخر سبيسيالمون راح يقري لكم الموديول تاع ميثودولوجي جينيرال. راح يقري لكم سبيسيال الموديول هذا ميثودولوجي جينيرال، وهي المنهجيه العامه. المنهجيه العامه واش نلقوا فيها؟ رايحين تتعلموا فيها كيفاش تعدوا العرض، مثلا اكسبوزي، يعني اكسبوزي تقدموا اكسبوزي باسكو رايحين تعدوا زي اكسبوزي. رايحين الاستاذ هذا تاع الميثودولوجي جينيرال رايح يعلمكم كيفاش تعدوا تقدموا اكسبوزي. كذلك لا بريز دو بارول، كيفاش اخذ الكلمه، يقري لكم الاستاذ هذا كيفاش تاخذوا الكلمه مثلا في القسم او في العمل او كذا. وكذلك كيفاش تدوين الملاحظات، تدوين الملاحظات وهما نكتبوهم جينيرالمون في ان بلوك صغير، بريز دي نوت نزلوهم في بلوك نوت صغير، نكتبوا تدوين الملاحظات وهما كالكو نوت نكتبوهم كيفاش نكتبوهم. كذلك رايحين تقروا في الميثودولوجي جينيرال كونت روندو. كونت روندو هذا كيفاش تقدموه، هو التقرير. تقرير رايحين نعلموكم كيفاش تعدوا الكونت روندو، كيفاش تكتبوه. كذلك رايحين تقروا الرابور. الرابور كيفاش تقدموا الرابور، مثلا النقد كيفاش تقدموه لو رابور، كيفاش تكتبوه، كيفاش تقدموه. كذلك اللاتر ادمينستراتيف. لا لاتر ادمينستراتيف ثاني رايحين تتعلموها كيفاش لا لاتر ادمينستراتيف هو الخطاب الطبي، الخطاب الاداري عفوا. كذلك ريزومي دان تكست. ريزومي دان تكست هو تلخيص نصي كيفاش تقدموه. كذلك هناك استاذ خاص يقريكم ليجيان جينيرال. ليجيان جينيرال وهي النظافه العامه، رايح يقريكم على ليجيان بيرسونيل النظافه الشخصيه، وليجيان كوليكتيف النظافه الجماعيه، وليجيان اليمونتير وهي النظافه للصحه الغذائيه، وليجيان سيكوريتي دو ترافاي النظافه وسلامه العمل. ويقريكم ثاني نوسيون جينيرال على ليجيان نوكليير، مفهوم الصحه النوويه. جينيرالمون هذو هما لي موديول، هما 7 موديول راح تقروهم عند ديفيرونت بروفيسور، عند مختلف اساتذه. نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. نتمنى لكم كي تبدو تحطوا ولهتكم للقرايه، باسكو القرايه دي رايحين تلقوها في المهنه تاعكم كي تخرجوا تروحوا تخدموا كذا، رايحين تلقوا في العمل تاعكم تلقوا القرايه هذه. ماذا بيا من النهار الاول رايحين تحطوا بالكم في الموديول هذا. الحاجه اللي ما تفهموهاش تقدروا تسقسوا الاستاذ على الحاجه اللي ما تفهموهاش، هو راح يوضحها لكم. انتم رايحين تكتبوها في بلوك نوت تهزوها كملاحظه، وكاش ما عندكم سؤالات ولا اقتراحات ولا كذا تقدروا تبعثوهم لي في الكومنتير. لا تنسونا بجيم والكومنتير واقتراحاتكم والمشاركه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.